السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا على خير وبخير ولا فامي ديالكم كلها على خير وبخير. معكم توفيق مرماد فيديو جديده. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوف معكم لو دوزيام اكزرسيس كيف ما وعدتكم ديال لو كونسيبت دو لا فورمول دو بيز. اوكي خليكم معايا. بالنسبه لو دوزيام اكزرسيس كونسيرنون لو كونسيبت دو لا فورمول دو بيز في لا بلاي ليست ديالنا ديال لا بروبابيليتي. دونك ها هو غادي نبريزونطي لكم دابا ويمكن لكم تقراوه وكذا تكتبوه. من بعد ما قرينا لينونسي ديالنا الاخوان دابا ندوزو فيغ لا سوليسيون ديالو. اوكي المحتوى الرئيسي ديال لينونسي ديالنا سي كو عندنا واحد الكانديدا، هاد الكانديدا باش يدوز واحد لو كونكور، وفي داك لو كونكور يعني في داك المباراه كاينين 4 ديال لي زيبروف. اوكي وخاصو ياخذ يعني واحد. اوكي خصو ياخذ غير واحد، يعني ما عندوش الحق يدوزهم كاملين. في دوك لي زيبروف عندنا برومييرمون ستاتيستيك وعندنا 3 وحدين اخرين. هذوك 3 وحدين اخرين ما عرفناهمش باسكو ما حدهمش لينا في لينونسي ديالنا. لا فورماسيون نيميرو 1 عطاوناكم كل احتمال باش ياخذ داك الطالب يعني ستاتيستيك راه باين. علاش؟ لحقاش حنا عندنا 4 ديال لي شوا، دونك الاحتمال باش ياخذ ان شوا ما بين 4 هو 1 على 4. اوكي وعاده من بعد عطاونا معلومات وحدين اخرين غادي نطرقوا لهم باغ لا سويت. برومييرمون خاصنا نعرف شنو هما لي زيفينمون ايسونسييل ولا شنو هما لي زيفينمون دو باز اللي عندي انا في لينونسي ديالي. اوكي عندنا جينيرالمون جوج ديال لي زيفينمون دو باز، c'est-à-dire que le candidat il tire l'épreuve de statistique وعندنا من بعد R c'est-à-dire le candidat réussit le concours، يعني ان داك لو كانديدا غادي يكون نجح في داك لو كونكور ديالو. اوكي الاخوان دابا ندوزو فيغ لي بروبابيليتي اللي خاصنا يعني نسيرنيوهم ابارتيغ من لينونسي. لا بروميير بروبابيليتي اللي خاصنا نسيرنيوها انطلاقا من لينونسي ديالنا هي لا بروبابيليتي باش داك الاخ يعني يكون اختار ستاتيستيك. كما قلنا يعني عندنا 4 بيان سور، وباش يكون اختار ستاتيستيك هي 1 على 4. علاش؟ لحقاش لي كا فافورابل لي ستاتيستيك هي 1 ولي كا بوسيبل هما 4. اوكي وهنا درت لكم هاد كنقصد بها اوتر، هاد اللي درت هنا كنقصد بها الاخوان اوتر. دونك لا بروبابيليتي باش يختار اوتر ديسيبلين هي 3 على 4. علاش؟ لحقاش ستاتيستيك هي 1 على 4، دونك لو ريست هو 3 على 4. اوكي لا دوزيام انفورماسيون اللي عطاونا في لينونسي هو الاحتمال باش يكون داك الطالب نجح ومع العلم بانه اختار لي بروف دو ستاتيستيك. C'est-à-dire que la probabilité باش داك لو كانديدا سوا réussit sachant que il a choisi la statistique c'est 1/3 عطاوها هنا في لينونسي. اوكي دونك هي 1 على 3. Et deuxièmement bien sûr قالوا لكم كوا لا probabilité باش داك لو كانديدا يكون نجح sachant que اختار une autre discipline يعني une autre discipline que la statistique هي de 1/5 يعني 1/5 الاخوان. خاصكم تعرفوا كيفاش تقراو لينونسي ديالكم كيفاش ديروا لا تراديكسيون ديالو سو فورم دي بروبابيليتي. يعني بي دو ريوسي ساشون كو اوتر ديسيبلين هي 1/5. اوكي دابا ندوزو فيغ لا كيسيون الاخوان. دونك هكا كنكونوا سانتيزي لينونسي ديالنا. مي لا كيسيون فوندامونتال شنو هي؟ جاو قال لكم كوا ساشون كو هاد لو كانديدا راه ديجا نجح، يعني ساشون كو سو كانديدا ا ريسي لو كونكور. يعني شنو هو الاحتمال ديال هذا الاخ هذا اللي غادي يكون نجح؟ يعني بيان سور هو الاحتمال الرئيسي اللي ديجا محقق هو نجح. اوكي ساشون كو هذا لو كانديدا راه نجح، انا نحسبوا الاحتمال باش يكون اختار ديسيبلين وحده اخرى من غير لا ستاتيستيك، يعني اختار واحد لي بروف واحد اخر من غير لا ستاتيستيك. اوكي الترجمه ديال هاد لا كيسيون سو فورم دان ايفينمون تو سامبلومون سي كو اون فا ديتيرميني لا بروبابيليتي ديال اوتر ساشون ار، يعني الاحتمال باش هتكون يكون اختار ديسيبلين واحده اخرى من غير ستاتيستيك مي على علم بانه راه نجح. وكما قلت لكم بيان سور الاخوان كنرجعوا لا فورمول دو باز ديال لا بروبابيليتي كونديسيونيل، كنديروا لانترسيكسيون ديال لي دو ايفينمون وكنقسموا كذلك على لا بروبابيليتي ديال ليفينمون كي ديجا رياليزي اللي هو النجاح. يعني داك خونا راه نجح وغادي ينجحكم اجمعين الاخوان بهاد الفعل هذا اللي هو لا ريوسيت، وان شاء الله كلشي موفق. نكملوا ليكزارسيس ديالنا. كما قلت لكم الاخوان هذا هي لا كيسيون فوندامونتال. بيان سور انا عندي جوج ديال لي زاليمون ما ناقصين باش يمكن لي نحسب باغ لا سويت اللي هو البي دو ا انتر ار والبي دو ار. غادي نبداو برومييرمون بي دو ا انتر ار. الاخوان باش يمكن لي نلقى يعني بي دو ا انتر ار غادي نمشي ونشوف الشيما ديالي وغادي نشوف يعني فين كاينه ار مع ا ولا كاينه ا مع ار، يعني ما كاينش مشكل في الانترسيكسيون واخا تقلبوا. الشيما ديالنا تو سامبلومون هنا فين عندنا ار ساشون ا.
R sachant A l'événement de base اللي هو P de A. Alors R sachant A ها هي عندنا كمعطيات كنترجم هاد ليكريتور ديالها sous forme de probabilité conditionnelle. Alors R sachant A tout simplement la formule de base هي R inter A على P de A. كما قلت لكم الاخوان R inter A راه هي A inter R يعني با سوسي ما فيهمش مشكل يعني واخا تقلبهم ما كاينش مشكل. Alors R sachant A tout simplement حنا ديجا عندنا لو كونسيبت ديالها اللي هو 1 cinquième وبالنسبه ل P de A راه ديجا عندنا لو كونسيبت ديالها اللي هي 3 كار اوكي يعني 3 على 4. الوغ تو سامبلومون اللي بغيت انايا لاباس يكفي انني ندير هاد لو كونسيبت ونضربو في هذا كيف ما قلنا جداء الطرفين وجداء الوسطين. الوغ ار انتر ا تو سامبلومون شنو غادي تساوي؟ غتساوي الاخوان كيما قلت لكم ار انتر ار هي ا انتر ار ها انتم كيما كتلاحظوا دونك هنايا ار انتر ا هي ا انتر ار دونك هي 1 5 فوا 3 كار غتعطيني هي 3 على 20 3 على 20 هي 0.15 الاخوان. دونك هكا كنكون لقيت يعني لو بروميير انغريديون ديال لا فورمول ديالي اللي هو البسط اللي هو ا انتر ار ا انتر ار هو 0.15. دابا كندوزو فيغ يعني لو دوزيام كونسيبت اللي ناقصنا اللي هو بي دو ار. بالنسبه لبي دو ار شنو المقصود بها؟ دابور المقصود بها هو لا بروبابيليتي باش يكون داك لو كانديدا ريوسيت. بيان سور يقدر يكون نجح واختار ستاتيستيك ويقدر يكون نجح واختار اوتر ديسيبلين يعني تيل كو لا ستاتيستيك. الوغ لو بروميير كا هو انه نجح اي لا شوازي لا ستاتيستيك ولو دوزيام كا هو نجح واختار ديسيبلين واحده اخرى من غير لا ستاتيستيك. يعني اون فا انتغري بيان سور لي دو كا يعني كنسيتيو الحالات كامله اللي نقدروا نطيحوا فيها. الوغ تو سامبلومون بالنسبه لار انتر ار ديجا لقيناها الاخوان اللي هي 0.15 اوكي راه غادي نعوضها في بلاصتها هانتوما كيف ما كتلاحظوا. مي ار مع اس ار انتر اس بالنسبه لار انتر اس الاخوان راه لو ميم كا ديال ار انتر ا يعني غنمشي غير للشيما ديالي وغنشوف فين كاينه ار مع اس. ها هي هنا عندي ار ساشون اس اوكي. الوغ ار ساشون اس الا جينا غير هنايا وبدلنا ا ودرنا بلاصتها اس غادي نلقاو R inter S شو غادي نديرو؟ غنديرو tout simplement R sachant S fois le P de S ok. R inter S غتساوي هي دو كونسيبت غنضربو في هاد لو كونسيبت. الوغ فوالا R sachant S fois P de S وهادو ديجا عندي لي زيليمون ديالهم دونك il suffit de remplacer par les valeurs ديالهم tout simplement 1 tiers fois 1 quart donc 1 tiers fois 1 quart ça nous donne le résultat ديال R inter S. فوالا كوم سا كنكونو ديجا الاخوان حسبنا R inter S و R inter ديجا حسبناها بريسيدامون 0.15 يكفي انني نعوض لي فالور كيف ما قلنا وغادي ندير لو كالكول ديالي دونك كتعطيني 0.08 بلس 0.15 ça donne un résultat final de 0.23. الوغ الاخوان من بعد ما حددت لي زيليمون دو باز اللي باش يمكن لي نجاوب على لا كيسيون فوندامونتال ديال لينونسي كنجي تو سامبلومون يعني كنعوض بلي فالور امبيريك ديالهم. الوغ لا بروبابيليتي باش داك لو كونديدا يكون اختار ابروف واحد اخر من غير لا ستاتيستيك ساشون كو راه ديجا نجح بيان ساشون ار كيساوي تو سامبلومون هو بي دو ا انتر ار على بي دو ار كيف ما قلنا بريسيدامون و بي دو ا انتر ار حسبنا 0.15 و بي دو ار هي 0.23. الوغ لو رابور ديالهم كيعطينا ان ريزولتا ديال 0.65. الوغ لا بروبابيليتي باش هاد لو كانديدا يكون يعني ساشون كو لا ريوسي لو كونكور مي لا بروبابيليتي باش يكون يعني باش يكون اختار ابروف واحد اخر يعني ابار ستاتيستيك هي 65%. الوغ جيسبر تكونوا استفدتوا معايا من خلال هاد اكسبليكاسيون بخصوص لا فورمول دو بيز وما تنساوش الاخوان ديروا سبسكرايب لاشين وبارطاجيو لا فيديو مع الاخوان ديالكم اللي كيتعموا الفائده وحياكم الله et bon courage pour tout le monde.